السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ على خير، بخير، صحيحين؟ وليداتكم عز عليكم، داخل المغرب، خارج المغرب، كلكم كاملين بكم. دعوا معنا واحد الدعوه، الله يجعل سيدي ربي يرحمنا برحمته يا رب العالمين، هي الاولى. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم كما قلت لكم غندير ان شاء الله راس الحانوت. ها هو تقديت. بسم الله. هذه الثومه، انا نوريكم داكشي اللي عرفت اللي عقلت عليه. هذا خدنجل، سكنجبير، قرفه، خرقوم، كوزه، ورد، هذا كبار، هذه تافغه، بسيبيسه، هذا اللي هو هذا، نجمه الارض، هذا جذور ديال القصب، ديال الجذور ديال هذه تاره. ما شو بزاف ما تقدريش. كاين الحلبه، كاين الكمون الصوفي، كاين الكمون العادي، كاين الكرويه، كاين كلشي، كاين هادشي هنايا. فين هادشي كلشي؟ الكشر الرقيق، ظهر الفلفل، كبابه، الكوزه الصحراويه، كلشي كاين هنا في هادشي الرقيق. هادشي هذا هو. هنايا عاوتاني كاين لحية الشيخ، كاين ورقة سيدنا موسى، درا هذه قلنا على لحية الشيخ. هذه ما عرفت، ما عقلتش على سميتها، هذه كي قال لي واحد السمية كتكون دايرة بحال هكا مجموعة. راه غير فركت انا ملي غسلت هادشي هذا كله تغسل. هذا عرفتي شحال ديال التراب حيدت منها، شحال ديال الرام ديال التراب. وهذا وهذا ما تغسلش، هذه ديال النقا اللي غيتنسف يتنسف، واللي هذا يتغربل داك التراب رقيق، وهذا اللي فيه التراب كله غسلته. هذه هي، وهذه راه عييت ما نتفكر سميتو، ما بغاتش تفكر ليا السمية ديالو. وكاين هنا حقسوس، كاين كلشي هنايا، كاين مرددوش، كاين سلمية. هنا عاوتاني هنايا دي النواره ديال الهندية. دابا هذه كلها غادا نحلها بحال هكايا، وربما تكون فيها شي عنكبوت ولا شي بخوشه ولا شي حاجة نحيدها منها. هذه كلها غنفركتها، هذه كلها غتفركت باش تحيد من اللي كان شي حاجة، شي بخوشه داخل لداخل ولا هذا، وما تعرفش شنو كاين. هادشي الملمد ما تعرفيش شنو فيه. ها انت كلشي غتحل هكايا، حل هكا كلها. هذه هي فيها ورقة سيدنا موسى، الورد حتى هي كلشي هنا مخلط كلشي. هنايا كاينه سميتها سلمية، وكاينه العرعه، هذاك يزير، كاين فليو، كاين الزعتر، كاين زعيتره، كاين اش غنقول لكم الاعشاب. زعما تبارك الله واحد العطار مشيت عنده، ما نقولش لكم على الاعشاب اللي عنده. ونطلبوا الله يكون الخير لينا والمسلمين اجمعين. هذا وقت البرد، واللي بغى يسخن ضليعاتو، اللي بغى يدير شوية الشعرية، اللي بغى يدير كسكسو، اللي بغى يدير الفيسه، اللي بغى يدير الحريره، اللي بغى يدير الترميشه شوية. وهاد العشوبه هو راه كنديرو ديما، ماشي على اليوم، راه دائما كندير هاد راس الحانوت. نقدر نقية كامل، كلشي حجره، كلشي حاجة خايبة، كل هذا غتنقيه. هذا راه منقي، هذا ما نهضروش عليه. هذا تا هو غادي نقية وغادي نغربلو بشي غربال رقيق شوية باش تطيح ديك الغبرة. واخا تكون ما كاينش تراب، راه تراب ما كاينش. هذا الشيء ما كاينش تراب، غير داك التخا ديال السلعة، داكشي رقيق هذاك اللي ما فيهش الفايدة نحيدوه. ايوا هادشي هو هذا ان شاء الله. وباقي ان شاء الله غادي نصاوبو معاكم ان شاء الله. هذا راه كرمت، وهذا ولا يابس ولا كيتحدث. وهذا ديال اليد راه ماشي هو ديال اللي كتجيبيه مطحون، ديال اليد حاجة ديال النفس. وراه الله اللي كنطالع عليا انايا، نتوما مغمضين عينكم حالين عين الله، والتقليد كيبقى عليا انا. راني كنصاوب حاجة كنصاوبها اكثر من نفسي، ماشي اللي غنصاوب نفسي ماشي مشكل، اللي غنصاوب الناس خصنا نقي بيني وبين الله سبحانه الله هو. ايوا هذا هو ان شاء الله. نصاوبوا هادشي ان شاء الله، نقيوه ونغربلوه ونصاوبوه، نطحنوه بعدا ونغربلوه، وتشوفوا ان شاء الله في الاخر. يا ربي نتلاقاو في الخير يا ربي. ايوا مواتيش راه ما صورتش معاكم ديال مواليها، ما صاوبتش معاكم. ها هي تبارك الله مصاوبه ومقاده مستفه. هاي البنات مصبره. البنات انا اللي غادي نصور لها، رانا مريضه، دعيو معايا، راه ما بقيتش كنحط لكم وباقا مريضه الحمد لله. واخا تنطيح ونوض، المهم قالت لي غير اجي وقفي شوية شدي ليا العشوب، قلت لها تنصور شوية ونمشي شوية. شحال من حاجة فاتت ما صورتهاش، ولكن الصحة هي هذه. دعيو مع المشاهدين، الله يرحم والديكم، دعيو مع راه مهلوك، راه اليوم 11 يوم ملي شد الفراش. الحمد لله. دعيو مع الله يجعل لنا مغفرة الذنوب. اللهم امين. هاد المهلة جاتني واعرة، كلشي داز عباد الله بالمرض. انا تنقول كورونا واقيلا، هادشي اللي فيا انا جاتني بحال كورونا. انا والله يجعل مغفرة الذنوب يا ربي. وشكرا كاع اللي كيسول فيا واللي كيدعي معايا، الله يسهل عليكم. صافي دابا يا تخليكم ماما، هادشي اللي قالت لك غادا. كلشي غتطحنوا وتغربلوا ان شاء الله. الورد كيدير غزال، الورد البلدي. واللي بغى البيع راه حنا دايرين هادشي للبيع، اللي بغى البيع مرحبا، راه شي كتوجدوا، راه بغاو شي ناس وضروري ما غيبقى منه اللي بغى شي حاجه، ولكن في الجدة راه هو كيما دغيا كيسالي. راه نحطوا لكم، اللي بغى شي حاجة commander عليها على الفيساع، نحطوا لكم. وحتى لا ما بقاش وبغاو اتفقوا الناس هكا قرابين اللي في سلا، اللي بعادين على سلا راه ما كنلقاش نصيفط ليهم. اللي في سلا يجي يديها اختي، مرحبا بي. جاو الناس داو داك الاول، راه كله تبارك الله تبع طاير. وهذا الثاني عاوتاني هو كتوجدوا موصين عليه نيت شي ناس، واللي غيبقى شي حاجه، بغى شي حاجه، راكم عارفين الرقم ديال التليفون، تواصلوا معنا وجيو ديو، مرحبا بكم. هذاك الشيء اللي كاين. المهم دابا هي غطحن وتغربلوا ان شاء الله وتوريكم. نطلبوا الله اللي هي عاقرة ما كتولد شاي ما عطاش الله يجيب لها كيسير الله سيدي ربي على هذا العشوب هذا. يا ربي امين. والله حنا كنديروا يدنا في يد الله سبحانه الله، هو اللي كيسول الله يسخر ليه، واللي مريض الله يشافيه، واللي بغى شي حاجة الله يسهل عليه بهذه الحلال. امين يا ربي. بالنسبة اللي كيسولوا، هذا راس الحانوت ديال اللي كيتباع عند عطار المساخن، حنا كنقولوا المساخن ولا راس الحانوت، ماشي العشوب ديال يعني شي عشوب ديال الطياب ولا راس الحانوت اللي كيكونوا عند العطار، اللي كنقولوا بالمساخن، اللي كنديروا بهم الرفيسه ديال النفيسة وكنديروا بهم كسكسو ديال العشوب وكنديروا، فهمتوا البنات؟ المهم المساخن. المهم ها نتوما معنا. هذا العطار هذا خاص، هذا العطار كيبيع غير هادشي، ما كيبيعش الماكلة، العطريه ديال الماكلة، خاص غير هادشي هذا. خاصة المرة اللي مشينا ان شاء الله، راه غير رجاء مريضه، نمشيو ان شاء الله ندير لكم فيديو عنده ان شاء الله بحول الله. بصح يسالي هاد العشوب ان شاء الله. دابا دايرة تقريبا نص ديال ال commande تقريبا. وها العشيبات اخوتي وليداتي، ها العشيبات تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. عرفتي لا ريحه كتعطس، والله العظيم كتعطس. انا كنهضر معكم دابا من غير كياكلوني بحال اللقاء بديك الريحة ديالهم. وهو تبارك الله وصل عن بي، ها هي طحان وتغربل وتصاوب، ونقيت هذاك الشيء اللي قلت لكم قبيلة وغربلته وحيدت داك التخلي فيه، ونقيت حبه بحبه، راه تقليل عليا ولقيت فيه الحجار، داك الطوب، داك الحل ديال التراب لقيتو فيه حيدتو، كل هي حاجة خايبة حيدتها. سالوني الحق الا دوزت شي حاجة خايبة ولا شي حاجة ماشي مزيانه، انا كنحيد تقليد عليا، فلوس فايتين وكلشي فايت، دايما وجه الله الحق الكريم هو اللي دايم. ما نقدرش ندير شي حاجة فيها تخربيق ولا فيها شي حاجة ماشي هي هذيك. الله شاهد عليا والله والملائكة اللي كتشهد، وانتم راه ما كاينينش محاضرين على حاجة، ولكن نتوما اللي كتاكلوا بعينكم مغمضين. دابا ها هي الطحينه كلشي كنطحنوا على يدي، ماشي زعما كنمشي نبدا عند العطار ولا شي حاجة، ها الماكينة هاي كنطحن فيها كلشي، كنطحن فيها الاقامة، كنطحن فيها العشوب، كنطحن فيها كلشي. الكويس ها هو باش كنبيعو ديال حياتي بويس ب 300 ريال، ولكن العشيبات هما نيت. هانتي تبارك الله ها هو كاس هذا 300 ريال. البنات ما كيعرفوش الريال 15 درهم البنات. ماما راه كتبيعهم رخاصين، واخا قالوا لنا الناس بزاف التعاليق اكثر في تيك توك تيقول لك لا راه خصهم بزاف. ماما كتقول لك انا بغيت غير الاجر وشوية ديال من هكا شوية هكا، ما نديرش اكثر من جهدي. اجعل البركة. واخا كتشري من عند العطار كتشري 10 دراهم ولا 20 درهم ما فيها والو، ناتله وما كتعرفيش اشنو فيها. المهم راه كاز حياتي صغيرة البنات، راه فيه الخير والبركة تبارك الله. كاز حياتي ولا خويتي في التبصيل شحال يعطيك؟ ب 15 درهم، اللي كيبغى بالدرهم 15 درهم. هانتي شتي شحال كيعطي، راه تبارك الله فيه الخير والبركة. هذا راه يدير لك مع شحال من النهار هذا. اللي عنده العراضه وداك الشيء. لا اللي عنده شي عراضه راه يدير جوج طباصل ولا ثلاثة من هادو، ثلاثة الكيسان كاع راه يديروا ليه عراضه. دابا ها هو الكاس شحال كيعطيها، يعني اللي عنده عراضه راه خصو يذوب الكميات شحال ما بغا، شحال بغا، شي اللي عنده، حيت راه كيطيب بيه وعاد كيحط في الطبيصلات وداك الشيء. المهم اللي بغى العراضه راه المهم حنا عطيناكم. هو هذا، ها انت كاس هو هذا، ها انت كاس هو هذاك، داك على القدر ديالو شحال فيه، شحال كيبين زعما. بالنسبة لها يقولوا لنا العبار، عبرنا الغرام راه كنعبروا بالكاس بلا ما نحتاجوا الميزان، بلا بالعبار. كنعبروا بالكاس. كاس ديال حياتي صغير راه معروف، كاس ديال حياتي صغير. المهم 15 درهم ماما ياكي، 15 درهم. واللي بغاة راه الرقم راه محطوط، الرقم راه هو راه عندكم. بلاتي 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 البنات ما تمشيوش، انا نقول لكم واحد الحاجة البنات. درت قناة اضافية لان انا وليت خايفة على هاد القناة بزاف، حيت كيوصلوني شي رسائل في الواتساب على وديتها، راني عايشه في الرعب، ما بغيتش نقول هاد الهضرة، عايشه في الرعب. المهم انا درت قناة احتياطيه غادي نولي نشارك معكم فيها اي حاجة من غير الطبخ. وحتى الا بغيتو بحال هكا شي هو ديال الدار العاديين، بغيتو روتينات ديال الدار، المهم خليو ليا في التعاليق. المهم انا القناة غنخليها لكم في اول تعليق مثبت. القناة ديالي راه قناة رجاء الطباخه، حيدت الام غير باش نخالف ما بين السمية والسميه. هذه فيها قناة، هذه فيها رجاء بنت الطباخه، والاخرى درت فيها قناة رجاء الطباخه. المهم اللي تابوناو وفعلوا الجرس باش نبقى نحط لكم الفيديوهات بساطين، ماشي الطبخ الكبير. يمكن تنظن غنخلي هذه الوصفات الكبار ديال العراسات وداكشي، ولا نجحت ليا الاخرى ولي نخليها اليومي، الغداء اليومي والروتين اليومي ديال الدار بهذا المفهوم. وتابوناو البنات الله يسهل عليكم باش نبقى نلوح فيها الفيديوهات. يلا شنو خير ماما؟ مرحبا وزيد، ومرحبا وزيد القدام هي هذه، وزيد القدام، ومرحبا وسهلا، ومرحبا بكم. العشوب ديالنا وراس الحانوت هما هادو. ايوا قولي لهم سلامه وديروا j'aime. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي ان شاء الله يكون ما احسن من هذا، ونديروا ان شاء الله شي قصريه ديال العشوب، شي قصريه ديال الفيزا بهاد العشوب ان شاء الله، ولا كسكسو ان شاء الله، كسكسو ان شاء الله بالعشوب. باقي عمري ما درت لك كسكسو بالعشوب ياك ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله. طلبوا الله يسهل علينا وعلى المسلمين كافة اجمعين يا رب. يلا تبقوا على خير، والسلام عليكم. نتلاقاو ان شاء الله الجاي ان شاء الله الا بقينا الحياة، وتفكرونا بهذه الله يرحم الوالدين.